السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في مطبخ وتدابير حواء. ان شاء الله في هاد la vidéo نلقى حباباتي كامل مهنيين ومتفائلين. اليوم الشيرات جبت لكم اسهل واسرع وجبة غداء او عشاء. حبيبتي راها بحرت لك شديري فطور ولا شديري عشاء وعندك غير روز. اليوم ان شاء الله نديرو روز بصلصة الطماطم بلا صوص بلا لحم بلا دجاج، وصدقوني يخرج لكم روعه. surtout اللي تقولك يخرج لي الروز نتاعي ماشي طايب مليح ولا يخرج لي معجن، تبعي حبيبتي الفيديو من الاول حتى التالي باش تجربي الوصفة وتنجحي فيها وتجيكم بنينه وما تدي لكمش الوقت. قبل ما نشوفوا محتوى la vidéo نصلوا كامل على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبيبتي لك تفرجي la vidéo لاول مرة، فضلا وليس امرا انك تشرفيني وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديدي. نتمنى لكم شيرات فرجة ممتعة. نبدو بسم الله على بركة الله. نشيرات في مرميطة، ما نحتاجو لا كوكوط لا والو، وفي 10 دقائق راه يوجد لنا. هنا في مرميطة درت مغرف معمرة مليح تاع سمن ولا دهان، ونزيدو له 2 مغارف زيت. ديروا شيرات بهذه الطريقة، صدقوني يخرج لكم احسن روز ويخرج لكم على حبه ويخرج طايب وما معجن ما والو. هنا شيرات درت كيله نتاع روز بسمتي، وكل وحده دير على حساب افراد العائلة تاعها. اللي بغات دير كيل صغير دير كيل صغير، واللي بغات دير الكيل الكبير دير الكيل الكبير. انا هنا شيرات درت الروز البسمتي. هنا ملاحظة شيرات، اللي دارت الروز المفور، الروز المفور لازم تغسليه مليح مليح، غسليه واحد 3 مرات ولا 4، ومن بعد ديري الكيله تاعه شوية زيادة على الكيل نتاع الروز البسمتي. انا هنا شيرات درت الروز البسمتي، درت كيله ودرت 2 مغارف زيت ومغرف دهان، ونسمو الروز نتاعنا نديرو له عود قرفه وزوج تاع نجمه الارض، ونزيدو له مكعب جامبو هكا باش يعطينا بنه، ونلبسو كامل الروز تاعنا بداك السمن وداك الدهان، ونزيدو مغرف صغيرة نتاع حرور. اللي ما بغاتش دير جامبو شيرات دير الملح، بصح صدقوني لو كان ديروا جامبو يعطيك بنه. ونلبسوه غاية بداك الدهان والزيت. هنا شيرات راني دايرة روز بسمتي، نديرو في الروز البسمتي 2 كيلات ماء مغلي. الا درتي روز مفور ديري 2 كيلات ونص. ملاحظة هنا شيرات ضروري انني دايرة روز بسمتي ديري له 2 كيلات نتاع ماء مغلي. هي الكيله اللي كيلتي به، درتي الكيل كبير ديري 2 كيلات، درتي الكيل صغير ديري 2 كيلات. بصح اذا درتي الروز المفور قلت لكم غسلوه مليح وزيدوا ديروا له 2 كيلات ونص تاع ماء. ان شاء الله تكونوا هنا فهمتوني. نخلطوه مليح ونخلوه يغلي، غير يبدا يغلي معانا. شوفوا هنايا غير يبدا يغلي، نقصوا له النار كاع نيشان حتى تولي كل شغل باغية تطفى. حتى اذا درتوا الروز مفور ديروا بهذه الطريقة. شواله قلت لكم زيدوا نص كيله، يعني 2 كيلات ونص تاع ماء، ونقصوا عليه النار تماما وخلوه يطيب. هيديكم واحد 15 دقيقة يكون واجد معكم. هنا ها هو لا طاب على حبه وتنسم بنجمه الارض والقرفه، وها هو لا واجد. هنا نروحو نديرو صلصه طماطم او la sauce. هنا نديرو 2 مغارف زيت. انا شيرات هاد الصلصه نديرها في البيتزا، نديرها في les quiches، نديرها في الفطائر. ديروها شيرات بهذه الطريقة، صدقوني تحصلوا على واحد la sauce شابه بزاف بزاف. هنا درنا الزيت ودرنا 4 فصوص تاع توم ومغرف كبيرة معمره مليح تاع طوماطيس concentrée، طوماطيس تاع قوطي، ونقصوا عليها النار وحمصوا مليح مليح ديك الطوماطيس نتاعكم. وهنايا حرزوا الشيرات، ما تخلوش الثوم تاعكم يحرق، غير تحطوا الثوم زيدوا عليه الطوماطيس تاع قوطي، طماطم مصبره، ايا وقلبوا كيما هكا غاية الغاية. هكا من تحمصوا الطوماطيس تاعكم تعطيكم بنه، صدقوني لو كان تقلوها مليح تعطيكم بنه شابه ويروح l'acidité تاعها. هنا زيدوا 4 حبات ولا 5 تاع طوماطيس حب. اللي هنا الشيرات انا راني دايرة طوماطيس صنع منزلي. انا دائما اللي متبعيني الشيرات تعرفوا باللي نبغي انا الطوماطيس نطيبها في الدار ونديرها في ال congélateur. الا بغيتوا الوصفة الشيرات كتبوا لي في التعليقات وان شاء الله نديرها لكم. الا لقيت الطالب عليها بزاف راني ندير لكم وصفه نيشان ليها. اللي ما عندهاش هذه طوماطيس صنع منزلي كما قلت لكم ديروا 5 حبات طوماطيس رابوهم ولا طحنوهم. نزيدوا لها مكعب جامبو، اختياري الشيرات، اللي بغات ديرة ديرة، اللي ما بغاتش ديرة تستغنى عليه. وصدقوني الشيرات هاد صلصه الطماطم تجيكم بنينه، تبعوا المراحل تاعها تجيكم بنينه بزاف بزاف. ديروها في المحاجب، ديروها في البيتزا، ديروها في les quiches، في الفطائر. هنا نزيدوا اوراق الرند ونزيدوا شوية حرور. هنا ندير تابل الشاورما، صدقوني الشيرات لو كان ديروه يجي يعطيكم بنه. ونزيدو نص مغرف صغيرة نتاع كركم وشوية حرور. دوك نخلطوها غاية الغاية وخلوها تتقلى مليح، ومن بعد نزيدو لها واحد نص كاس كبير تاع ماء. هذا مكان نص كاس كبير تاع ماء تخرج لنا روعه الشيرات. ومن هذا الباب شيرات نشكر كامل الاخوات اللي كتبوا لي تعليقاتكم، نشكركم بزاف بزاف على الكلام الحلو، على الدعم نتاعكم، على التحفيز، على النشاط. شكرا شكرا شيرات كاع لكم تشجعوني. يعجز القلب واللسان على التعبير. نبغيكم شيرات كامل، نموت عليكم. شكرا لكم وكاع اللي دارت like وتعليق. ربي يحفظك حبيبتي، ان شاء الله ربي يجعلها في ميزان حسناتكم. ها هي لهنا la sauce تاعنا وجدت، حطوها واحد 10 دقائق تعقد ويكون الفطور تاعنا ولا العشاء وجد. وها هو الروز تاعنا خرج لنا روعه. طاب الروز تاعنا على حبه، la sauce صدقوني جات بنينه هبال. زينوها بشوية بصل هكا خضر تعطيكم بنه. و surtout اللي تكون تخاف من الروز تقول لك يخرج لي معجن، تبعي حبيبتي الطريقة اللي عطيتها لك. اذا روز مفور ديري له 2 كيلات ونص ماء، ولا روز بسماتي ديري له 2 كيلات ماء. ان شاء الله حبيباتي يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم ويكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. ولا عجبتكم شيرات ما تنساوش تدعموني بتعليقاتكم الشابة اللي ولفتوني بها. شكرا شكرا لكم. ما تنساوش تدعموني باللايكات، كثروا شيرات لايكات باش تطلع القناة ويطلع الفيديو. ما تنساوش تشتركوا على صفحتي على الفيسبوك مطبخ وتدابير حواء. ونخليكم شيرات في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى بحول الله.